السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله نتوما وحبابكم واصحابكم وكل الحباب اللي عزازين عليكم. مهم انا دابا قررت نحط لكم هذا الفيديو هذه اللي كنت سجلته ديجا قديم، هذه في الصيف ديجا. مهم انا في النص ديال رمضان كنت هرست من الصبع ديالي على داك الشيء، توقفت باش نبقى نحط لي فيديو. المهم دابا تشجعتيتو الحمد لله على خير وبخير راني مزيانه، وقلت علاش لا ما نطلقش داك الفيديو اللي صورت بعد ما تهرأت. ما صورتش غير واحد، صورت بزاف غير عجزت ما بغيتش نطلقهم الصراحه الله، ودابا قلت علاش لا. المهم كي كتشوفوا انا بغيت نقدم معكم واحد تيراميسو. هنايا نبدا على بركه الله. عندي واحد الماسكاربون ديال 250 غرام، عندي واحد الساشي ديال الفاني كي كتشوفوا، وعندي واحد نص زلافه ديال السكر ثقيل، تقدروا ديروا 2 معالق ديال السكر على حسب الحلاوه اللي تيبغي الحلاوه. عندي واحد نص كاس ديال الحليب مع 2 معالق ديال لا كريم فريش، حيت ما عنديش لا كريم ليكيد. انا ديما كنستعن بالحاجه اللي عندي، نتوما الا ما عندكمش من الاحسن تستعملوا لا كريم ليكيد. المهم عندي هنا واحد الكاكاو بودره، وعندي القهوه هانتوما كي كتشوفوا راه مازال سخونه طيبتها، وعندي لي بودواغ. الا ما عندكمش لي بودواغ تقدروا تستعانوا الكاطو اللي عندكم ما تقدروش بلا ما تبقاو تكلفوا على راسكم ولا تقولوا عاد نمشي نخرج نشري ولا هادي. الفيغين زعما الصراحه الله تيكونوا ساهلين، كل واحد كيفاش كيستعملهم. المهم على بركه الله كي كتشوفوا انا درت داك 2 مع ديال لا كريم فريش، زدت عليهم داك نص كاس ديال الحليب، من بعد زدت عليهم داك نص زلافه ديال السكر ثقيل، وبديت نطربهم مزيان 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 حتى يشد راسهم. وانتم غادي تشوفوا انا ما غاديش يساعدني هذاك الكاس، درتو في واحد لو بول كبير وزدت عليهم الماسكاربون وهي شدت راسها. المهم بالنسبه للفيغين كاين الانواع، انا كما قلت لكم هذه هي واحد التيراميسو، على داك الشيء خصها درت لها بزاف ديال القوام، وغادي ندير معاهم واحد الديسير واحد اخر غادي تشوفوا معايا في التالي ديال الفيديو. كملوا معايا وغادي تشوفوا ان شاء الله. مهم كي كتشوفوا بقيت نطربو حتى غادي نزيد عليه داك الماسكاربون كما قلت لكم، وصافي غادي يشد راسو. ايوا المهم كما قلت لكم واحد اللي طلبت الله بالصحه والسلامه، كنت وقعت لي واحد البتيت اكسيدون في المواد رمضان في النص ديالو بالضبط، وكنت سجلت هذا الفيديو هذه وكنت غنطلقو غير ما ساعدنيش الوقت، وراكم عارفين كل واحد باش عنده الاشغال ديالو صافي وعجزت على اليوتيوب. وانا كنصح البنات اللي بدات في يوتيوب تكمل، زعما كنصحها خاص غير واحد شويه ديال الصبر وصافي، زعما الصبر وتكون مقتنعه بشي حاجه ودير شي حاجه في المستوى. المهم كما كتشوفوا دابا غادي ندوز للدريساج. غنبدا ناخذ الكيسان ديالي ونبدا نفزق هذوك لي بودواغ في القهوه ونديرهم في القاع ديال الكاس، من بعد نضيف عليهم داك الخليط اللي درت ديال الماسكاربون ونزيد عليهم البودره من الفوق، وعاد عاوتاني نفزق لي بودواغ ونزيدهم من الفوق. انا هنايا في هاد الكيسان هادو ما درتوش، خليتهم هكاك طبيعيين. صافي غادي نستمر على هاد الطريقه هذه. كي كتشوفوا لي بودواغ نفزقهم، عاوتاني ندير عليهم لا كريم، عاوتاني نزيد عليهم لي بودواغ وندير عليهم لا كريم، من بعد كنضيف عليهم البودره د الكاكاو من الفوق صافي. وندير عاوتاني لي بتي فيغين باش حتى هكا الا كانت عندكم عراضه ولا شي حاجه. بغيت نوريكم حتى هاد الطريقه هذه، انا وجدتهم لوليدات ديالي صغارين غير باش تاخذوا فكره وتوجدوهم الاحباب ديالكم والناس اللي عزازين عليكم. اما تبارك الله راه كل واحد عنده الافكار ديالو في الراس ديالو. المهم كي كتشوفوا انا قدمت لكم هذا الفيديو هذا وقلت لكم السبب ديال الغياب ديالي حتى هو، وقلت علاش لا علاش ما نطلق لكمش هذا الفيديو هذا باش تستافدوا نيت، وعلاش غادي يبقى عندي في التليفون. اصبر نوض نشجع ونوض عاوتاني نرجع لليوتيوب ان شاء الله الا كانت عندي شي وقيته بيان سور، باسكو نيت دابا راني بديت حتى الخدمه ديالي على داكشي. فوق ما تكون عندي شي وقيته ان شاء الله علاش لا نبارطاجي معكم. هانتوما كي كتشوفوا هذوك لي فيغين صغيورين درت عليهم حتى هما لي بودواغ من التحت، وزدت عليهم داك لا كريم اللي درت والبودره ديال الكاكاو، وذوقتهم بواحد عرفتي ديك العويدات داك لي سيغاريتو حلوين صافي وحطيتهم. غادي تشوفوا من بعد غادي ندير داك لي فيغين ديال الفريز، قطعت الفريز مرصويات صغار ودرت عليهم حتى هما داك لافارس ديال الماسكاربون،
وزدت عليهم واحد ساشي. هانتو غادي نوريه لكم ساشي ديال واحد الكاطو كيتباع في كارفور. كنت خديته انا، خديت البودره ديالو، كيكون صحيح تيكون مقرمش تشوا كاطو، وانا خديته بودره ماشي خديته عاد طحنته ولا خديته هكاك بودره صافي. ودرته مع الفريز اللي عندي. كما قلت لكم في لي فيغين تقدروا تفننوا باي حاجه. انا بعد المره كناخذ غير الفريز وناخذ دانون ناتور ونقطع الفريز نخلطو مع واحد شويه ديال السكر. كما قلت لكم كنأكد على حسب الحلاوه، كل واحد اللي تعجبو الحلاوه يديرها، اللي ما تتعجبوش يكتفي غير هكاك الفريز. اما نديرو مورسو اما نطحنو تشوفوا مع داك السكر. كما قلت لكم نردو ان كولي د فريز وصافي دانون ناتور، ونزيد عليهم هذاك الكاطو اللي يجي من الفوق. وهانتوما تبعوا معايا الفيديو، ها هو غادي يجي مور هذا التيراميسو وغادي تشوفوه. ونتمنى توجدوا هذا لي بتي فيغين، وما تنساونيش في التعاليق وفي اللايك والبارطاج البنات، وما تنساوش ابوناو ودقوا على الجرس حتى هو باش يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله. وبيان سور بالتشجيعات ديالكم نقدر ندير فيديوهات واحده اخرين جدادين. وشكرا على المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هذا الفيديو هذا جيتو غير باش نقول لكم نوريكم لي تيراميسو، نقول لكم السبب ديال الغياب ديالي حتى هو. علي بالسلام عليكم.